محبس الشذره مالته عقيق، عليه عرض خاص، الصياغة مالته كلش حلو، الشذره مالته تكون جوزي عقيق من بعيد بارز ومبين من تلبسيه بايدك هذا المحبس. وتخيلي هذا المحبس شلون حلو بايدك من يلبس، خاصة ايدك اذا كانت سمينه ومربربه وحلوه، كلش حلو يقعد على ايديها هذا المحبس، تلبسيه عن النفس وعن الحسد. الاطار مالته يكون ساده، نقش كلش خفيف، المحبس يجي احجام، حجم 7 ايد ناعمة، هذا الحجم 7، الحجم 8 ايد وسط لا سمينه ولا ضعيفة، الحجم 9 ايد سمينه. والعالم اللي يراسلوني واللي ما يعرفون حجم ايديهم، المحبس مسوي لكم اياه يتكبر الصغر، ما راح تحتارين بالحجم مالته. محافظات بغداد هواي بنات يراسلوني ما يعرفون حجم ايديهن، هذا تاخذيه ما تحتارين، يتكبر الصغر، والقطعه تجيك بباب بيتك تشوفيها ما عجبتك ترجعيها. شغله كلش حلو وراقي هذا المحبس، اللمعة مالتها، الشغل مالته ساده. تخيلي هذا المحبس شلون حلو من راح تلبسيه وتطلعين برا، والشذره مالته تضرب ويا الضوء، وبسعر كلش مناسب متوفر عندي. للحجز تراسليني على الفيسبوك، على الواتساب، على الانستغرام، على التيك توك، كل ذني انا متوفر وراسل عليه، حتى على اليوتيوب. رقمي موجود بال bio، الاسم مال الانستغرام والفيسبوك موجود بال bio. بزعفرانيه بسوق الهواء عندي هم هشام هذا المحابس.